صباح الخير يا جماعة، شوفوا لي ال cover، اوي اوي مش متعود عليه. شوفوا فيني احط هون اي صورة بدي اياها، مش صورة عادية، لا application، يعني بفوت هلا بغيرها من التليفون بتتغير. فحبيت تغيير، حلوة. رايح على الجيم يا جماعة. انا مشان اتجهز بحتاج سبراي شعر، بعمل هيك بخلص. okay سارة مشان تتجهز 3 دروج وغراض وليفة وفرشاي وبيض مسلوق، كثير اشياء. وشو هاي؟ شو؟ Curler. Curler، بلاوي اشياء. ليك شو هاي؟ Blush. استغفر الله العظيم، ليك البيضة انحرقت. يلا ضل استناكي؟ لا. وهلا وين واصلة اغراضك؟ لفوق؟ لا تستناني. صح، انت طالعة مكان وانا مكان. تتغدى؟ ايه. انا مو بتغدى. ما بعرف اصلا كيف حاكل بدونك، انا سدي نفسي اصلا. بس ححاول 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 اكل. شفتوا ليش ما بتركب؟ يلا bye. اخ والله اشتقت لك، يعني ما بعرف انا، يعني بس يجي بتلبس انا مشانك، يعني بلبس مشانك، وانت كمان. انت بس خليكي على الشتويه لان هلا كثير فطيس، يعني اطلع فيكي بنشوي. وانت كمان لا تزعلي، خلص خليكي. كمان السيارة الصغيرة، السيارة الصغيرة حاطة ورا. يلا شو مبسوطة؟ ايه مبسوطة. ها يلا اطلع مشوار. بسم الله. يلا مين بيقدر ينزل على اجر وحده ويطلع؟ ايوه. يعني انت كده ما حطيتهاش؟ قلبها دبكه انت. انا مش حقدر، انا مش حقدر كمان. اوف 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 اوف, أوف. بطل. طبعا شوفوا ساره قاعده هون هي وحسن، نحن مثل الاطفال قاعدين برا عم نستناهم يخلصوا. انا حجرب. ساره عملتها والله. روح حلو. يلا يلا ثاني واحد عشان ما تقولش fake، ها مش AI، عشان ما تقولش fake. ايه دقيقة والله بعملها. هوب. ده بيرقص يا عم، ده بيرقص.